هذا الريحان ما شاء الله قطفت منه من قبل، وليكو كأني ما قطفت منه، صح انه هو عنده نقص مغنيسيوم لانه على زراعة مائية، بس ماشي حاله. الوراق قديش ما شاء الله كتير كبيرة. طول راح يطالع بذور، فرح اقص له القمم النامية وراح اقص الاوراق وراح تشوفوا كيف راح يصير بعدين. هاي بس كمية القمم النامية اللي قطفتها، لسه باقي الورق. هاي عبيت هاي الزبدية ولسه في كتير من قطف، بس والله مليت من القطف، فخلص هدول راح اغسلهم واسوي منهم صلصة بيستو. رح اغسله وحطه هون مشان نشفه. رح اخده وحطه بهاي مشان اطحنه. رح ينطحن مع زيت الزيتون والمفروض مع صنوبر وجبنة بارميجان وتوم، بس انا ما عندي صنوبر فرح احط بس الشي اللي عندي. هاي حطيت عليها جبنة بارميجان، رح اخلطها خلص، حطها بالقطرميز، حطها بالفريزر مشان تضل عندي فترة طويلة. هاي هي الكمية اللي قطفتها، قديش عملت لي؟ عملت هاي العلبة كمية والله كتير منيحة. رح اغطيها وحطها بالفريزر.